ما قلتيش بانه كيجي مع 3 العشية وكيضرب التلاوة ديال اختك؟ ها؟ والله. هذه ما قلتيهاش يا ولد القحبه. شوف يا ولد القحبه، الله يضربك شي كحلوش يا ولد القحبه، لا ما اسكت، الله يضربك شي كحلوش يا ولد العاهره. هبط، الله يهبط القحبه دمك الزك ديالك يا زبي. هبط يا المقموع يا ولد القحبه، هبط. يلا ندوزو لل soutiens، ولاد القحاب اللي عايشين بال soutien هنا في فرنسا. الله ينعل طبون امكم يا صحاب البق، يا صحاب البق، يا البهتين عايشين غير بالطلبه يا ولاد القحاب. ها هما مشاو كاملين فرانكو في الزربيه ما. طلع طلع نشاط انا وياك، انت طلع من نضرب فين تاول القحبه هادشي كامل. طلع، الله ينعل المبهدل اللي ولد. واش كضرب الروبوات ولا شنو هما هادو الروبوات؟ دابا ما بقى لك البشر وليتي كضرب الروبوات. الله ينعل المبهدل اللي ولدك يا الخانز. إيه لقيتيني انا بغيت نهبط الله. ديالو وراه قلنا له ما تثيقش التاقي، ما تثيقش التاقي، ما تثيقش التاقي، ما تثيقش التاقي. شحال من مرة قلتها له وراه قلنا له ما تثيقش. والفاهم يفهم. تي في 14 بيك تي في 14 14 14 او بزاف او 14 14 14 14. خليهم خليهم خليهم، هكا با الميساج، هكا با الميساج. كاملين ولاد القحاب يا الزوامل المراكه. كماتكم. 14 بيك تي في 14 14. طاكي هبلهم طاكي. فوالا اللي عنده شي كلمة واللي اللي تعرت له نغطوها له. راني قلت لكم الميساج راني غير نعاود فيه، ماشي مشكل. مرحبا. شفتو طاكي يا زبي؟ هما اللي كتشا العز يا يباني ذاك الفطس هذاك. شفتو كش داير؟ شفتو كي داير يا زبي؟ كون غير جيت بوكوس معليش، كون غير جيت شباب قال معليش. انت زعما كيما غوارديولا ولا جا يا ربك مدور. كون غير قال جا شباب معليش يا ربك ما تعرف. استاذ انا نعطيك دابا. فهمتي كندخل درت لهم الطيارة ديال بصح، بقيت مقابلو معاهم فهمت الطيارة. انا شاهد مع راكشتها، انا شاهد عليها، انا شاهد. انا نعطيك دابا فهمتيني. نعاودو وتشوف واش غنغلط ولا لا. نعاودك التاريخ انا عاقل عليه. وبلاتي والدقديق الدقديق الوقيته فاش هادوك طحنتهم، هادو déjà عندهم اتصال مع الاخرين مع الحنيش والمخ. الوقيته فاش داك طاكي تا هو فرعت كلشي، اي واحد شديتو فرعتو، ما كنعرفش انا الجزائري كانت كيتفرع. فقدوا ما يخرجوا داك الشيء، خرجوا الدار هادو ما يقادوا ديك الساعة كدير سكارفيس كتعدي داك الواحد التصويره ديال واحد السبع سميتو ما يخرجوا باقا هادو ما يقاد عري الهردوزيه كذا فهمتيني، عري الهردوزيه فهمتي. هادي الشيء اللي كاين، قال لي عري الهردوزيه ما عري هذاك الشيء مكتوب commentaire. الوقيته فاش جاو الدراري كان ديك الساعة فاتح بدر وبوريطه وداك الشيء ما يجاو. قال لك شوف باش تقتل. باش تقتل باش تموت. نتوما شعلتي، انت درتي فتنة للمغاربه، فهمتيني ياك؟ ولكن ربي خلصكم وخلى فيكم الفتنه. عليكم السلام. وبقات فيكم الفتنة الى يومنا هذا، ودابا نتوما مدابزين. حنا واش كتسمع شي واحد كيسب شي واحد؟ وبقات فيكم الفتنة الى يوم. انت درتي فتنة للمغاربه، فهمتيني ياك؟ حنا مع بعضياتنا. نتوما شوف شوف، قال لك شوف، باش تقتل باش تقتل باش تموت. نتوما شعلتي، انت درتي فتنة للمغاربه، فهمتيني ياك؟ ولكن ربي خلصكم وخلى فيكم الفتنه. عليكم السلام. وبقات فيكم الفتنة الى يومنا هذا، ودابا نتوما مدابزين. حنا واش كتسمع شي واحد كيسب شي واحد؟ واش كتسمع شي دوك يجي، غادي يجي وغادي نولي عاود نهضر معاه وغادي يمشي. ما نضطر، لكن نتوما بياعة، نتوما بعتوا ولاد بلادكم للطاكي. ها هو قال لكم كاع نتوما بياعة. هذا طاكي اللي نتوما كنتو تقولوا لا حنا وحنا وحنا، ها هو جا وباعكم وقال لكم نتوما كاع بياعة، وعنده الدلائل وكتخافوا من ربكم الاعلى. قال لك شكون هو الكبير هنا؟ دا راجع. لا غادي نهضر معاك. اخي. voilà، هذا اللي كنت نهضر معاه في الكومونتيرات، هذا جزائري وعنده ادلة على شي وحدين مغاربة كانوا يبيعوا له المغاربة ولاد بلادهم، كانوا يقولوا لهم التصاور ديالهم ها هما، فهمت؟ عنده فيديوهات على مغاربة كانوا يشكلطوا، كانوا يكفتوا، هذا كيخافوا منه. هذا هو ربهم الاعلى، وانا هذا ربهم الاعلى كنت نهضر معاه، فهمت؟ كنت نشرح له شي حوايج، وغادي يجي وغادي لا. فيهم الدودة. خصني القحبه، انا ما بقيتش كنكراشي الجزائريين، انا كنكراشي ولد القحبه. عندك هادو ولاد القحبات هادو اللي كيك مغاربه، ماشي مغاربة ولاد القحاب، هادو يهود ولاد القحاب، يهود ملعونين طبوا امهم. دخل سوق راسك بن شرقي، هادو صافي. انا ما بقيتش انا طبوا امهم، ما كاينش. انا جزائري نمشي عند جزائري، نمشي عند كل شيء. انا الله ينعم الزامل تاع بوم. واخا 5 شهور ولاد القحبات، وحنا الاداب الاداب يا ولاد القحاب، ما نسبوش الوالدين. لا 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 لا، خصك تسب تليفونك يا ولاد القحاب، نسبوا تليفوناتنا يا خوانا. نهار فيما تبغيو تحيدوا طبوا لكم. حنا الرجله راه بغينا نموتوا شحال هادي من ولاد الشي، ما بقيناش بغينا نعيشوا كاع. mais ولاو اشباه الرجال، كلشي ولا اشباه الرجال. هضرتهم بحال اشباه الرجال ولاد القحبه. كاك طب ديال طبوا لامهم دوك العياشه ولاد القحاب خوانا، شو كاع. mais ولاو اشباه الرجال، كلشي ولا اشباه الرجال. هضرتهم بحال اشباه الرجال ولاد القحبه. كاك طب ديال طبوا لامهم دوك العياشه ولاد القحاب خوانا وزوال ولاد القحبه. كاك الناس الزوامل ولاد القحاب. دابا غنبدا نطلع مباشرة شويه، غنبدا نطلع مباشرة ولاد القحبات هادو. الله ينعم طبوا لامكم. حنا الرجله راه بغينا نموتوا شحال هادي من ولاد الشي، ما بقيناش بغينا نعيشوا كاع. انا ما بقيتش كنكراشي الجزائريين، انا كنكراشي ولد القحبه. عندك هادو ولاد القحبات هادو اللي كيك مغاربه، ماشي مغاربة ولاد القحاب وزوال ولاد القحبه. كاك طب ديال طبوا لامهم دوك العياشه ولاد القحاب خوانا يهودية يا ولد الزامله يا ولد القحبه. انا ما بقيتش كنكراشي الجزائريين، انا كنكراشي ولد القحبه. عندك هادو ولاد القحبات هادو اللي كيك مغاربه، ماشي مغاربة ولاد القحاب هادو وزوال ولاد القحبه. كاك طب ديال طبوا لامهم دوك العياشه ولاد القحاب خوانا ولاد القحبه. كاك طب ديال طبوا لامهم دوك العياشه ولاد القحاب خوانا. انا طبوا لامهم، ما كاينش. انا جزائري وزوامل فيهم الدودة ولاد القحاب، فيهم الدودة، خص لي يحويهم باش حنا تولي كاك طب ديال طبوا لامهم دوك العياشه ولاد القحاب خوانا وزوامل فيهم الدودة ولاد القحاب يهودية يا ولد الزامله يا ولد القحبه. انا هذا قوة ديالو في الصوت ديالو عرفتي ديالو. والفاهم يفهم. تي في 14 بيك تي في 14 14 14 او بزاف او 14 14. 14 14. خليهم خليهم خليهم، هكا ال message، هكا ال message. يكمكم كاملين ولاد القحاب يا الزوامل المراكه كماتكم. 14 بيكو تي في 14 14. طاكي هبلهم طاكي. voilà اللي عنده شي كلمة واللي اللي تعرت له نغطوها له، راني قلت لكم ال message راني غير نعاود فيه، ماشي مشكل. مرحبا. شفتو طاكي يا زبي؟ هما اللي كيفاش العز يا يباني ذاك الفطس هذاك. شفتو كش داير؟ شفتو كي داير يا زبي؟ كون غير جيت beau gosse معليش، كون غير جيت شباب قال معليش. انت زعما كيما غوارديولا ولا انت يا ربك مدور. كون غير قال جا شباب معليش، يا ربك ما تعرف. اما اللي كنشوفوهم ولاد الوسخ وفاتحين علينا وكنسمعوهم حيت عندنا ودنينا وعينينا، يعني ما تعقلش على هادشي اللي كتشوف دابا في هاد البرنامج. بدا يلاه بدا تعقل، خدم عقلك من دابا، يعني من دابا غتقلب على الكلاب. يعني المهمة ديالك انت كمغربي ماشي المغاربة، خاص الكلاب les chiens algériens اللي غيوريو لك الاوباش من المغاربة ولاد العاهرات. يعني غتتبع الطاكي هذا، طاكي مو هذا كنت انا حيدتو لواحد بزاف من زكهم، حيدتو البابا من زكو، حيدتو الكريمة من زكو، حيدتو الحسنيه من زكو، حيدتو جنتلمان من زكو. يعني الا كنتي انت مغربي كنجي نحيدو لك من زكو كي دخلتيه ها الطاكي هذا، يعني كنمنع عليك، فهمتي؟ دابا هذا كتسمع دابا انت طاكي راه هو تخشى عند كريمة في زكو، خاصها هادي وهادي، وهو كيضحك معنا وصافي، ما عمري دخلتو في هذا الشيء. مشى مرة واحدة عند كريمة ويتخشى ليه في زكو ويبدا يسبنا وهادي وتسطع، وتصور شحال هو معانا، شو شحال هو معانا وهادي، وكندوي قدامو وتنقول شو اش كيدير دابا موسى وهادي لنا فيتنا هو تخشى هنا وهادي، وكنهضر قدامو بحال دابا كما كنهضر معاك قدامك دابا انت. دا شو دابا هاد الطاكي هذا كدويك عليه دابا انت، ها هو يورينا اللي عنده زكو فيه شفنجه واسعة بحال معاد بحال جيم براون، يعني ولاد الاوباش ولاد الشوارع غيوريهم لك هما، ماشي حنا. حنا ما نقولش كان المغربي خايب، غيوري عندنا الكرغولي، يعني les chiens algériens اللي غيبينوا لك فين كاينين ولاد القحاب ولاد الزاملات اللي كيحترموهم وكيقيموهم وكيقبلوهم وكيعترفوا بهم، ويقدر يعطي admin، كيعطي admin، وممنوع يدير العنوان اللي في مصلحة المغاربة. راه خويا وقيلا كيصلي ولا كيصدق واه كاينه عندك كاينه، راه لاحظناها وشفناها وكيخليها تدوز عليك الدكاكه، ولكن داكشي العز دقيقة يا العز بارك عليك. ولكن العز انا اللي شفت كاع هاد الاسماء اللي ذكرنا راه ثلاثة دابا حاليا اللي ناضوا كيطلبوا النجده من طاكي ومن جوبا، ثلاثة د الناس، ما كاينش لا كريم دابا لا بامبا لا كاع هاد الاسماء ما تذكر دابا حاليا جديدة، خليها جديدة، انا ماشي القديم، خلي القديم الجديد. غير البارح ثلاثة د الناس مشاو يطلبوا لغاتا ولا الدفاع ولا ما نعرف عن طاكي وعند جوبا، يحاربوا العربي والعز ويكلاشي، وقال لك حنا العياشه المغاربة في الصفحات ديالهم، اسكاربيور، العرش حسن،